بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم أجرنا من النار. اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت وأعطني كتابي بيميني. اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وفي أزواجنا وذرياتنا وفيما أعطيت. اللهم واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني صبورا وشكورا. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني واهدني وارزقني واجبرني وارفعني. اللهم يسر لنا أمورنا وطهر لساني من المعصية وعملي من الرياء وعيني من الخيانة وقلبي من النفاق، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم عافني في بدني في سمعي وفي بصري وعافنا في من عافيت. اللهم أغنني بالعلم وزيني بالحلم وأكرمني بالتقوى. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم ألهمنا رشدنا وأجرنا من خزي الدنيا، واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وشكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إني أسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وخلقا مستقيما والثبات في الأمر وفعل الخيرات وترك المنكرات وإيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله وفجاءة الخير. اللهم إني أسألك خير الدنيا والآخرة وفضلك ورحمتك. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا ويقينا صادقا ودينا قيما وخير الدعاء وخير العمل. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع وشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وما لي يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والذلة والمسكنة وضلع الدين وغلبة الدين والفقر وقهر الرجال وفتنة المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر قلبي ومن شر سمعي وبصري ولساني ومنكرات الأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم آمين.